الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما صالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق فلو أن لنا كرة
أكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.